هو اصلا ليه آلة حاسبة؟ ليه انا واحد زملكاوي عايش طول حياتي بآلة حاسبة؟ ليه الف واروح واجي تاني وارجع لمتين الآلة الحاسبة؟ اشمعنى انا اشمعنى انا سيد؟ ليه الزمالك وجمهور زيك لازم يعاني كل سنة وارجع الآلة الحاسبة؟ كانت بيدي مش بيدي يا عمرو، المرة دي بيدي يا عمرو وبيجلى عمرو، وفي لفظ كده مش عاوز اقوله بتاع عمرو، يعني في حاجات يا جدعان اقسم بالله تضايق وتحرق الدم. الزمالك النهارده بيعلي علينا ان كان اقصى طموح واحد زملكاوي او يعني التوقع السلبي ليه انه يتعادل مع سيسكو يونايتد، لا الزمالك يعلي على الكل وينهزم النهارده. اقسم بالله ما كان لا في ايدي ورقه ولا في ايدي قلم ولا انا فاكر اي حاجه عن الماتش، لان النهارده حاجه شفت اللي خد صدمه عين على دماغه. انا النهارده الزمالك في اسوأ مواسمي بلاعب فريق هو اخر في اسوأ مواسمه بتهزم منه، الفريق الوحيد اللي كل الفرق المجموعه دست على وشه زي المصري وكايزر تشيف، انا كان المفروض منا كمان اعمل زيهم وادوس على وش اللي خلفوه، لكن ده الزمالك بيعلي على جماهيره. فيطلع واحد حديوك حاطط دماغه في حته ثانيه يقول لك يا انزي طب ما انتوا كنتوا فرحانين بكهرباء الاسماعيليه. انا قلت لك ان انا مش مرشح ان يكون في الدوري في المركز ده، فانا النهارده لما اكسب كهرباء الاسماعيليه واصعد فوقك انت يا فريق المليار ما من حق افرح يا ولا من حق افرح وانا في صعيد ملايين دي كلها زي الاهلي. فتيجي النهارده تقول لي يا انس طب والحل بقى اللي في ايدك تطلع بقى تمسك اي فريق تدغدغ وشه وعظم وكل حاجه، اصل الفوز بقى في ايدك انت. هي اتعقدت لان كده المصري هيصعد بالاخر من ابو ناهيه. ليه؟ لان كايزر تشيفز دلوقتي بقى متصدر بعدين الزمالك بعدين المصري عنده مين؟ زيسكو يونايتد في مصر. اقل شيء المصري هيمسك زيسكو هيدقوا 3-4 الاسترياح. اسمع من اخوك وتعالى قول انت انس كلامك صح. المصري هيمسك زيسكو يزنقوا زنقه الكلاب، زنقه واحد حرامي غسيل. بص الشارع كله كان صح ومسكوه هيدقوه، فالمصري هيعمل كده. اقسم بالله بكلمك في الفيديو ده وانا ما فاكر اي حاجه عن الزمالك ولا فاكر اي حاجه عن الماتش، لكن هتيجي تقول النهارده والحل يا انس اقول لك الحل في ايدك بقى. الحل دلوقتي في ايدك انت. ليه؟ لان هتقابل كايزر تشيف في مصر، والحمد لله انا في مصر مش بره مصر، منه لله. محمد صبحي الكوره اللي ضيعها او اللي مسكك حطها في ايد نادي الزمالك، حطها في ايدنا وخلانا تعادلنا مع كايزر تشيف. هتقول لي يا انس طب والنهارده الزمالك يبقى كان سيء؟ يا ابني ما هو طبيعي يكون سيء، طبيعي بسبب الظروف اللي بيمر نادي الزمالك سواء ماديا او تقول لي يا عم طب ما انتوا بترجعوا تتكلموا على الظروف. انا مش هكلمك على الظروف، هكلمك بس عن لسته الغيابات. لسته الغيابات اللي عندنا كنادي، لسته الغيابات ايه ده؟ لسته غيابات مصنع لسه فاتح، ناس بتغيب بطريقه غريبه الشكل. النهارده الزمالك بيخسر في مباراه انا مش عاوز اقول لك مهزليه ومذله وحط تحتها من خط. طب يا انس مين اللي غلطان؟ هو مجلس الاداره. ما تقول بص يا صاحبي كل دي مسكنات عمال تقول ومشكله مش عارف ايه وضغط مباريات، لكن تعالى بص في الاول مين الاول السبب في الاول في ان زكي يكون كده وسكواده ضعيف؟ هو مجلس الاداره اللي فشل ذريع ووصل نادي الحته دي. اصل هتقول معتمد جمال، هتقول مدرب مصري وامكانيات ضعيفه، هتقول السكواد عندك ضعيف، هتلاقي له اي حاجه تخليه يبعد شويه عن دول المسؤوليه. لكن النهارده مين المسؤول الاول في ضياع نادي زكي؟ هو مجلس الاداره. داخل موسم من غير باك يمين، مشاكل النهارده بالجمله بين عواد وصبحي عشان حراسه المرمى زي الاهلي كده ومصطفى شوبير والشناوي ما انتش قادر تحل هنا ولا قادر تحل هناك. انا بديك يعني حاجات مقربه من بعضها يعني. تمام؟ سكوادك ضعيف، سكوادك مؤلهل، لا انت مش قادر تدي لعيبه فلوس، اللعيبه بتروح بتبقى جعانه. انت النهارده باين بتلعب على نجيل تكتان، اللعيبه معاش كوتشات للتكتان اعتقد يعني، ده لو انا فاكر يعني ومتذكر صح. السلك النهارده الباك اليمين ناشي، الباك الشمال ناشي، انت عندك نقط ضعف في السكواد فضيحه. الزمالك النهارده اعتقد كان عنده 6 تغييرات، اللي عليه بقى عندك اعتقد 6 بس 6، المفروض يبقى عندك 8 ولا حاجه، انت عندك 6. طب مين اللي بره هيصنع الفرق؟ 2 3 من اللي قاعدين والباقي. فيا جدعان مش هقول لك اللعيبه قصرت، لا قصرت، اللعيبه قصرت النهارده. انا لو عظم في اوف افرم الفريق ده، انا لو عظم في اوف افرم امه النهارده واكسب. لكن هو ده الزمالك. هتقول لي طب الحل بقى، الحل في دماغ معتمد جمال. انت طلعنا من الخزيق اللي احنا فيه ده ازاي؟ تقول لي بقى تخليها ماشيه. انت عارف ماتش سموح الماتش الجاي تكسبه وتكسب ماتش التارجت بتاعك، اهم حاجه ماتش الكاس. انا قلت لك انا مش يعني انا كأنز عارف اني مش واخد الكونفدراليه، متاكد من كده، مش واخد الكونفدراليه تروح يمين تروح شمال، مش واخدها، لكن باخد كل حاجه ماتش بماتش. اكسب سموحه اعتقد الماتش الجاي بعديه انا مش فاكر والله، معيش كشكول بصراحه. لكن انت لازم النهارده تاخد كل مباراه بمباراه وتقسم اللعيبه، ولازم اللعيبه اللي انت شايف ان هي حتى مقصره شويه زي اخوان بيزيه يكون موجود، عبد الله السعيد يكون موجود، ادم كايد يكون موجود، الناس دي تكون موجوده. ده اللي هيخلي زكي يعرف ينافس في النهايه. مش عايز اطول عليك، لكن في النهايه بقت بايدك، بكف ايدك ده انت تقدر تعدي بيه.
يعني هي دلوقتي خلاص بقى ركب بقى لا ظروف ولا مشاكل، هي عايزه شويه رجوله، شويه رجوله واصعد لدور قادم، وساعتها بقى نقطه ونبدا من اول السطر نشوف الوضع الجديد هيبقى عامل ازاي. فقلت لك من زمان انا مش متعشم في الكونفدراليه، انا متعشم شويه في الدوري وفي الكاس، وعلشان العب سوبر حتى كمان يبقى عندي بطولتين بنافس عليهم، لان انا دلوقتي طلعت من رابطه والكونفدراليه لسه في ايدك. فانت المفروض الاستاد ساعتها كمان يكون متقفل وازاي يصعد، وبعدين بقى نتكلم. في النهايه عاوزك تقول لي رايك، هل انا كلامي صح؟ هل كلامي غلط؟ وما تنساش في النهايه انك تدعمني بلاك واشتركوا في عز الجرس عشان يوصلكم جديد، وباذن الله تشوفونا حلقه جديده، والسلام.